ونعاودو نحيوها، لان كاينين vraiment، كاينين الناس اقسم بالله في المستوى اللي متبعينكم، كاينين الناس في المستوى، ناس راقيين، ناس fidèles، يعني الناس خلاو واحد كيبغيكم بصح. Mesdames et messieurs, bonjour. كنقدموا لكم حسن شوا ومحمد الشعبة. نبقاو ديما ناكلوا الشوا. Non، vraiment بلاصة زوينه، والله vraiment بلاصة زوينه، وكنتمنى لكم انكم تجيو ليها وتشوفوها، والله العظيم. دور دور ابغي تشوف الناس كيفاش، vraiment بلاصة نقية وواعره. اجي معايا ناخذ كتيبه. OK، بغيت ما بغيتش تجبد الصوت ديالو تاع. السلام عليكم شريف، بالصحة والراحه. هنا هنا هنا، تصور هنا كان. لا لا، بغيت حتى شريف. كويس ماشي. Non، والله vraiment بلاصة زوينة و top، كتعجبني وكتجي لها ديما، اول مرة كتجي لها، ديما كتجي لها. باش حتى السيد كنقول ديما باش نفقص الجعبه وحسن الشيخ. لا، غادي نحاول اني نبدا نحيد الصوت على قبل ال copyright. غادي نتصور لكم الاجواء هنايا وغادي نعاود نرجع ليه. انا ندخل نغسل بعدك رجلي خويا هشام ونرجع. السلام عليكم شريف، درت واحد la commande ديال كينيا بزاف اللي كان في الفريق نشارك معكم اليوم واحد العدد ديال ال restaurant عجبتني، واليوم راني انا والصديق ديال الاخ هشام اللي من هذا المنبر كنوجه ليه التحيه. وسبحان الله العظيم كنصور الماكلة هي جات، سبحان الله العظيم. نتمنى انكم تشاركوا معايا هذا النهار هذا. تفضل سيدي، مرحبا، بارك الله فيك يا سيدي. انا الطبق ديالك شتي الجعبه، كنهضر على الخاوه وكنهضر على الخاوه حد الدنيا. عرضت عليك انت وحسن الشو ما بغيتوش، عرضت عليك انت وما بغيتوش، عيش معكم باش انكم تجيو عندي ما بغيتوش. خوت غادي نخدم بوحدي وتعاونوا مع خوكم وخليو الفيديو يطلع مزيان باش ان شاء الله مازال غادي نصور لكم اجواء اخرى، واخا ما كاينش شوية الضحك وما كاينش شوية l'ambiance، ولكن كاين خارجه زوينه. هاد ال restaurant هادي vraiment زوينة في الطريق ديال بوزنيقه، ملي كتفوت القصر ديال سيدنا الله ينصرو ديال بوزنيقه كتلقى هاد ال restaurant هادي vraiment واعرة ونقيه وفيها service نقي وحتى اللحم فيها زوين. شاركوا معايا ان شاء الله باذن الله وسمحوا لي، وتبارك الله على خويا هشام ومرحبا بك. نقولوا بسم الله. اللي كتوحم تسمح لي. انا السقع ها سي حسن، هات كفته بلديه حره مع شوية الشحمه ديال الغنمي، يا سلام. العظيم لا ريحه ديالها يا سلام. واحد ال message لخويا الجعبه وحسن الشوا، طلبت منكم باش نرجعوا la chaîne ونعاودوا نحيوها، لان كاينين vraiment كاينين الناس اقسم بالله في المستوى اللي متبعينكم، كاينين الناس في المستوى، ناس راقيين، ناس fidèles، يعني الناس خلاو واحد كيبغيوكم بصح. كتغبروا اكثر من 6 شهور وملي كتلوحي la vidéo كيلقى واحد الاقبال، و vraiment كنلقى ميساجات من عند الناس اللي كيصيفطوا ليا. وشحال من واحد عيط ليا في التليفون كيقول لي: حسن، حشوم عليكم انكم تضيعوا ديك القناه، وانا عييت معاكم باش انكم ترجعوا، ما بغيتوش. حسن الشوا، شحال من مرة كنعرض عليك كنقول لك يلاه نتغداو وما كتبغيش. انا خويا حسن انا عارفكم مضروب على اللحم، واسمح لي يا خويا حسن الجعبه، الله سبحانه وتعالى حبب فيك الناس، الله سبحانه وتعالى خلى القلوب ديال دوك الناس ديال les fans ديالنا يبغيوك. message من عندي: رجع لصحابك، رجع للناس اللي كيبغيوك، رجع للمتابعين ديالك. حسن الشوا كذلك، الناس كيبغيوك لله في سبيل الله. نرجعوا نخدموا كما كنا، كاين ما يدار كاين. انا والله العظيم انا بالنسبة ليا كنشوف هاد la chaîne vraiment la chaîne زوينه، وكاينين الناس vraiment متابعين ديال بصح وغادي تضيعوهم. انا نفضل انني نبقى متبع مع الناس اللي كيبغيوني، احسن ليا من الفلوس، اقسم بالله احسن ليا من الفلوس. حسن الشوا الجعبه، لاخر مرة كنطلب منكم قدام الناس كيتصنتوا ليا، بغيتو ترجعوا مرحبا، ما بغيتوش ترجعوا راه ما عندي ما ندير، نقدر نسد هاد la chaîne او نقدر نقلب على محتوى اخر. كنطلب من les fans ديالي اللي كيتفرجوا فيا، اعطيوني شنو هو المحتوى اللي بغيتو. الا ما كانش الجعبه وما كانش حسن شي واحد، ما عندي ما ندير لكم الاخوان. طلبتوا مني باش غادي نرجعوا و déjà وعدتكم باش انني نرجع، ولكن ما بغاوش يرجعوا، ما بغاوش يرجعوا، ما مساليش، عندهم شغلهم، الله يكون في العون كل واحد. انا بغيت نرجع نخدم معكم، الا كتبان لكم شي محتوى اللي هو زوين قولوا لي ونرجع نخدم فيه ان شاء الله باذن الله. واللي كتوحم تسمح لي، ونعاود نقول لكم ان restaurant زوينة هذه اللي مريح فيها، نقيه، الماكلة زوينه، ال service زوين، واحد الفضاء اللي vraiment واعر. انا غنصوروا لكم، صيفطوا لكم، اللي بغى يجي يتغدى هنا غنخلي له localisation. ماشي اشهار هذا، غير تحببت عجبني المكان وبغيت نبارطاجيه معكم حتى نتوما تجي تبروفيتيو. واحد الكلمه: تهلاو في العائلات ديالكم، اللي عنده شي با وعنده شي مو، عنده شي خو، عنده شي اختو، عنده شي la famille، تشدوا بعضياتكم، surtout في هذه الاونة الاخيره. راه من 2019 لدابا تغيرات القلوب، كلشي ولا مهموم، كلشي ولا مشغول مع الدنيا، كلشي ولا باغي يبني l'avenir. Non، profitez في الدنيا، كاين ما يدار. كنعاود نقول لك: لك الساعة التي انت فيها، عيش اللحظه، كون تمتع مع ولادك، تمتع مع حبابك، تمتع مع صحابك، تمتع مع الناس اللي كتبغي. وتحية كبيرة لخويا هشام من الديار الامريكيه، وكنقول لك راك عزيز وغالي، وهو اللي مدعمني دابا حاليا، وهو اللي واقف معايا، هو اللي كيجري معايا مسكين. كنقول لك vraiment راجل ونص، وشكرا ليك بزاف، وكنتمنى كاع الرجال يكونوا بحالك، وراك عزيز وغالي. بقاو معايا نرجع ان شاء الله نكمل معكم فيديو. فاصل ونواصل. طريق هاد كيقطعوه خضر وكيركبوه في واحد الزودياك، وكيجي من تما كيدخل الميريكان، كيدخل واحد l'usine كبير، كيتغسل وكيتقطع وكيدير ليه l'emballage في الكرتون، و vraiment كتم جاي من ميريكان حتى للمغرب في le bateau 15 jours، 20 jours تقريبا، حتى شهر هو كيضرب الطريق، وكيوصل للمغرب كيتباع بالدرهم للبنانه. هاد الصقاع هذا ديال الهندي والبنان راه معروف، كيقول لك هو le roi ديال ال dessert، معروف فيه فيتامينات زوين فيه. هاد الصقاع ديال الهندي والله ما فيه شي فيتامين، راه غير وكيدير 5 دراهم للحبه. والمصيبة ما كيخسروا عليه والو، كينوض غير في الخلا، ما كيخسروا عليه لا ما لا سقا لا حتى شي حاجه، ما كيخسروش عليه حتى شي مركود، هو وصل 5 دراهم الحبه. حشومه، حنا في بلاد المغرب، في بلاد الهنديه، وصلنا كناكلو بنان ب5 دراهم الواحد، والله الا حشومه اقسم بالله. بويشان بسم الله، vraiment هذا خصو يولي تكاد fourchette، يولي تحط في restaurant تبريزونطا زعما بشي حاجة غاليه، حيت ولا vraiment ساوي هذا. بسم الله. والله ما في تبنى، الله يسمح لينا ضيعنا فلوسنا هكاك وصافي. السلام عليكم، قطع الله يدير الخير.